ورجعت لكم في فقرة جديدة. معاكم الدكتور هاشم طبيب بيطري. اليوم فقرتنا كثير حلوة. ليش حلوة؟ لأن أكثر سؤال سألوني إياه قالوا لي دكتور احنا ودنا نربي حيوان في داخل المنزل، ما نعرف شنو نختار طير، سلاحف، أرانب، كلاب، قطط. طبعا ما راح يختارون خيل داخل البيت، صح؟ أنا راح أقول لكم شلون تختارون الحيوان. أول شيء احنا راح نختار الحيوان اللي يناسبنا على حسب شخصيتنا، الشيء اللي ننجذب له. شفنا مثلا صديقنا محمد عنده كلب شلون يدربه، جذبنا هالشيء. وشلون يطاوعه في وقت التدريب. شفنا الببغاء شلون يغرد، الببغاء يغرد، اقصد مثلا الببغاء يقلد الاصوات والطيور تغرد، فاشياء تجذبهم، صح؟ او مثلا القطوة شلون هي تتدلع وتلعب وتكون حنونة على اصحابها. اني للمرحلة العمرية والحالة الصحية. شلون يعني؟ بقول لكم عن تجربة. يعني طفل صابغ الارانب بقلم ازرق كله حبر، تخيلوا؟ او يبي يسوي تجارب، قلت له ليش؟ يقول لي بحوله قطوة. تخيلوا يعني؟ ومو بس كذي، ممكن يغرقونه في الماي، عندهم قطو يغرقونه في الماي، يبون يشوفونه، قلنا بنعلمه السباحة، والماي يكون ساخن حار. اكيد ما يصير ان احنا نخلي طفل بروحه مع الحيوان او نختار له حيوان يسوي فيه تجارب. نختار له مثلا طيور الزينة، ممكن تكون في قفص لحالها ما تسبب له اي ازعاج او يتجرب منها يأذيها، وهي ممكن حتى تأذيه. والظرف الصحي، يعني عندنا شخص في البيت يعاني من الربو، يصير نختار له قطو كثيف الشعر؟ لا، انصحكم تختارون له شيء مناسب. يعني مثل قطو مثل البريطاني بتكون فكرة جيدة. ليش؟ لأنه هو شعره قصير وشكله هم كيوت. الوقت مهم. شلون مهم؟ على حسب وقتك. يعني بتختار حيوان على حسب وقتك. طير بياخذ منك وقت قليل في الاهتمام، القطو ممكن شوية أكثر، والكلاب أكثر وأكثر. شلون؟ يعني مثلا لازم تعرف أشياء أساسية أن أنت تسويها لحيواناتك. عليك تنظف مكانها، الطيور تنظف أقفاصها، تنظف الأواني اللي تشرب من الماء وتعطيها الطعام، والقطط نفس الشيء. عليك توديها العيادة البيطرية، عليك توديها محلات التنظيف. كل حيوان ياخذ منك وقت معين. ولا تنسى، يعني إذا بتاخذ لك كلب أنت مجبر توديه برا إنه يقضي حاجته وتتمشى معاه، هم رياضة لك. اني للتكاليف، اكيد وجود حيوان في المنزل يكلفنا، بس ما ننسى ان احنا ممكن نستفيد منه نفسيا وسلوكيا. شلون؟ تحكينا بهالموضوع في فقرة اللي طافت. هو بكل اختصار راح يبعث لنا البهجة والفرح. احنا شنو اللي علينا نسوي؟ التكاليف نقتصد ونتعلم ندبر نفسنا بنفسنا. يعني شلون؟ يعني نخصص مبلغ معين راح نشتري الاحتياجات اللي احنا مجبرين ان احنا نوفر له. المكان والمساحة، ديروا بالكم على هالنقطة. ليش؟ لأن كل حيوان يحتاج إلى مساحة من الحرية معينة. القطوة تحب أن هي تكون معاك كأنها فرد من فرد العائلة، تنام في أي مكان، تلعب في أي مكان، ما راح تشكل لك مساحة، سواء في شقة أو في فيلا أو في قصر، ما في أي مشكلة عند القطوة. أما تيل الكلب ممكن يحتاج إلى مساحة أكبر للعب، للركض. فيعني ما يصير انك تسكن في مكان صغير وما تدري يمكن يخرب لك المكان، يطردونك انت ويا الكلب برا. ولازم تختار حيوان تناسب شخصيتك. يعني انت كثير في المكتب وما تكون متواجد في البيت، تاخذ شيء مثل طيور الزينة، ما راح تشكل لك اي عبء ان انت لازم الحين تروح لها، لازم ان تقضي وقت وياها. ممكن تتأقلم في الاقفاص، لكن ما يصير ان مثلا انا اخذ لي مثلا كلب وانا طول الوقت برا البيت وهو يحتاج ان انا اطلع دائما برا، فما يناسبني ذي الشيء. لكن اذا انت شخص نشيط وتحب النشاط وتحب انك تمارس الرياضة، انصحك انك تاخذ كلاب، في انواع كثيرة بتشجعك على الرياضة. اني للهدوء والازعاج، يعني اذا انت شخصيتك هادي لازم تاخذ لك شيء ما يسبب لك اي ازعاج. يعني مثال، عندي مثلا بلبول اسمع صوت الجميل وهو يغرد استمتع، صح؟ ما احس باي ازعاج. اما اذا جيت مثلا للببغاء رحت عنه بعيد وقام يناديني باسمي عبود عبود عبود، ايش راح يصير فيني؟ ازعاج، صح؟ بنزعج منه.
الحين عرفت النقاط الأساسية، شلون تختار الحيوان المناسب لشخصيتك، وانه يكون فرد من افراد العائلة، وانت لازم تكون قد المسؤولية. بصراحة انا استمتعت وانا اقدم هالفقرة، لان اكثر سؤال وصلني عن طريق السوشيال ميديا شلون اقدر اختار الحيوان المناسب. نفس ما قلت لكم طريقة الاختيار، والقاكم في فقرة ثانية تخص الطب البيطري وتربية الحيوانات الأليفة. معاكم الدكتور هاشم.